السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الا كنتي مهتم بالمحتوى التعليمي وعجبك الفيديو بطبيعه الحال، ما تنساش تضغط على زر اشتراك باش يتوصل كل جديد الفيديوهات ان شاء الله. ان شاء الله غادي نشوفوا الفرق ما بين بو اي بو. بي او يو، بي او يو اكس، بي او يو تي. يعني هنايا بو طويلة، بو فيها الاكس في الاخر، بو فيها التي في الاخير. اما هاد بو اللي فيها الاكس فهنا عندنا الاكس ميوي ما كيتنطقش، على داكشي كنقولوا بو، ما كنقولوش بوكس، كنقولوا بو. الاكس ما كيتنطقش في البرونونسياسيون، وهنا كذلك التي ما كتنطقش، كنقولوش بوت، كنقولوا بو. اما كنقولوا هذه بوت وهذه بوكس وهذه بو ما كانش غيكون عندنا المشكل. ولكن بما ان هنا الاكس ما كتنطقش وهنا التي ما كتنطقش، فهما بثلاثه كيتنطقوا بنفس الطريقه، بو بو بو. غادي نشوفوا علاش وفوقاش كنستعملوا كل وحده. الاولى اللي قلنا طويله يعني بو او يو، ما مورا الاو والو، سي لو مو بو est un adverbe invariable. Il signifie pas beaucoup, pas très. يعني peu, le mot peu est un adverbe invariable، يعني واحد الظرف غير متغير، يعني هكا دايما كيتكتب ما كيتبدلش. invariable هو ما كيتبدلش. il signifie pas trop ولا pas très او لا pas beaucoup، يعني كيعني ان peu كيعني ان اما ماشي بزاف يا اما ماشي كتير، يعني كيعني لنا شويه. هذه بو بي او يو كتعني بالدارجه شويه، يعني قليلا. ان بو يعني قليل، بالدارجه شويه. دي زيكزامبل باش نفهمو اكثر. il a mis un peu de sel sur ses frites. il a mis un peu de sel sur ses frites. il a mis يعني دار un peu هي شويه، de sel ديال الملحه، سور لي فريت يعني على الفريت ديالو، بطاطا مقليه كما كنقولوا في الدارجه، يا اما الفريت يا اما بطاطا مقليه. يعني هنا هاد بو عنينا به شويه، وقلنا راه دار شويه ديال الملحه في الفريت ديالو. يعني بو سي ان ادفيرب انفاريابل، يعني حال ما غير متغير وكيعني لنا شويه. المثال الثاني، elle est arrivée il y a peu. elle est arrivée il y a peu يعني راها جات دابا واحد شويه، يعني هاد شويه يقدر يكون في الوقت يقدر يكون في الحاجه. هنا قلنا شويه د الملح وهنا قلنا شويه يعني جات راها جات عاد دابا واحد شويه يعني في الوقت. المهم كيعني بو يا اما في الكم او لا في الكيف، يعني اما في الوقت ولا في العدد ديال شي حاجه. مثلا نقدروا نقولوا il est un peu fatigué يعني راه شويه مريض، اولا راه شويه عيان. il est un peu malade اللي هي مريض، حيت malade كتعني مريض، fatigué كتعني عيان. اما peu p e u x اللي قلنا هنا الاكس ما كتنطقش موي. le mot peu correspond au verbe pouvoir au présent de l'indicatif. le mot peu correspond au verbe pouvoir au présent de l'indicatif. يعني peu ملي تشوف p e u x راه الفيرب pouvoir اللي كنا ديجا شفنا لي فيرب في البريزون انديكاتيف في فيديوهات سابقه، وقلنا ان p e u x هو لو فيرب pouvoir يعني فعل pouvoir في البريزون في الحاضر، وكيكون مع لو برونون بيرسونيل جو و برونون بيرسونيل tu. يعني كنقولوا je peux او لا tu peux. des exemples: je peux t'aider si tu veux. je peux t'aider si tu veux يعني انا نقدر نساعدك الا بغيتي. je peux يعني نقدر، t'aider هي نساعدك، si tu veux هي الا بغيتي. je peux t'aider si tu veux. هنا بو ديال الاكس ما كتعني لنا شويه، كتعني لنا نقدر. مثال حيت بوفوار هو تقدر على واحد الحاجه. المثال الثاني، est-ce que tu peux m'aider.
est-ce que tu peux m'aider؟ هذا سؤال. est-ce que tu peux m'aider يعني واش تقدر تعاونني، واش تقدر تعاونني. ديما تقدر يعني هل يمكنك مساعدتي. هنا je peux t'aider si tu veux يعني يمكن أن أساعدك إذا أردت. أما هنا فواش أنا نقدر نعاونك. أما peut P-E-U-T اللي هنايا تموي. le mot peut correspond au verbe pouvoir au présent de l'indicatif. le mot peut correspond au verbe pouvoir au présent de l'indicatif مع le pronom personnel il, le pronom personnel elle. يعني peut بالإكس هو verbe pouvoir ولكن هو مع je و tu. أما peut مع t فهو مع il و elle. اللي شاف الفيديوهات ديال le verbe pouvoir في présent غادي يكون عارف، او اللي كيكون ديجا عارف ان pouvoir في présent كتكون ب peut غادي يكون عارف، غيكون عنده غير الخلط ما بين PEU و PEUT او PEUX غادي يسهل عليه ان شاء الله باش يعرفهم. مثال mon père peut nous aider. mon père peut nous aider يعني أبي يمكنه أن يساعدنا، يعني بابا يقدر يساعدنا. بطبيعة الحال mon père كتعود على il. نشوف المثال التالي. elle ne peut pas se déplacer. elle ne peut pas se déplacer يعني هي ما تقدرش تبدل، يعني كاين كما كنقولوا بالدارجه ما تقدرش تديبلاصا، يمكن لهاش ديبلاصا. هذا هو هنا بو اذا ما كتعنيناش شويه، فهنا كتعنينا انها ما كتقدرش، وهنا كذلك ما كتعني شويه كتعني انه يقدر. بو هنايا واحد لو بوتي ريزومي باش نديرو واحد التلخيص ديال داكشي اللي شفناه. قلنا بو بي او سي ان ادفيرب انفاريابل يعني ظرف غير متغير. مثال il boit peu يعني كيشرب شويه. ماشي طبيعه الحال ماشي ضروري يكون شراب، يقدر يكون نقولوا il boit peu يعني كيشرب غير شويه د الماء، كيشرب غير شويه د اتاي، ما يمشيش بالكم بعيد. peu PEX c'est le verbe pouvoir à la première et la deuxième personne du singulier يعني مع je ou tu. مثال je peux faire ce travail. je peux faire ce travail يعني يمكن لي ندير هذا العمل او لا نقدر ندير هذا العمل. peut c'est le verbe pouvoir à la troisième personne du singulier. مثال cet élève peut faire mieux. cet élève peut faire mieux يعني هاد التلميذ يمكن يقدر يدير ما احسن، يعني يقدر يجيب حسن، يمكن له يجيب حسن. يعني من الاخر كيف ما كنقولوا بو اللي كتكون فيها الاكس ولا التي بجوجهم راهم ديال بوفوار، غير هذه في البروميير دوزيام بيرسون دو سينغولي وهذه تروازيام بيرسون. اما هذا فهو ان ادفيرب انفاريابل حال غير متغير وصافي، وكيعني بالدارجه شويه. هذا كيعني شويه، هذه كتعني يقدر، حيت هذا لا كونجوغيزون ديال لو فيرب بوفوار. ودابا وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا، ان كيف ما كنقولوا الميساج يكون وصل وقدرت نفهمكم ونحيد لكم الغموض ما بين هاد ثلاثه الكلمات. انا فقط كنحاول نشرح طريقتي الخاصه، يعني ما قريت التعليم ما حتى شي حاجه، غير واحد حاجه كنبغي نوصلها للناس اللي ما كيعرفوهاش، وصافي هادشي اللي كاين، هادشي علاش درت هاد القناه. ودابا وصلنا لنهايه الفيديو، وكنعتذر الا كان الصوت ناقص في هذا الفيديو، حيت هادشي راجع انني مريضه شويه ما قدرتش نغوت بزاف، سمحوا لي. شو نقول لكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي، مع السلامه.